هذا مصطفى يا معود. شبيه؟ خلي اروح يا معود، هي السالفة صارت. شنو شبيه غير يحكي؟ والله اخويا شو اقول لك، يعني جان البيت حكي خربط شوية، وليد ما يفيدك، وليد مو نفسه وليد غير يقول لي. بس انا شنو سكته يعني علي. اي حكي، بس لا تخاف، انا سكته، انا اعرف شلون سكته وصرفته من البيت. اي عادي، ماكو اشكال، خليه يحكي، بس هي صارت هيك يعني. هيك صارت مو؟ انا اعلمك مصطفى. يلا بعد لا اترخص انا. وين بعد؟ والله عندي شغله. مو قاعدين نسولف. كم شغله وخابرك. يلا اخوي، خذ راحتك حبيبي، مع السلامة حبيبي، الله يرحمه. سام، وين انت؟ في البيت؟ مصطفى يمك غير؟ يلا هسه جاي. يلا حبيبي هسه جاي. اقول لك ايش وليد؟ ايش بيه؟ صار هذا. السلام عليكم. شلونك؟ ايه شلونك؟ اقول لك ما قاعدين؟ شكرا. راح حسين قاعد له وليد يحكي عليك. شنو كذب؟ انت ما حاكي؟ انت ايش تقول لي؟ انت حكيت علي، شنو السالفة يا ولد؟ اسمع وليد، هاي خاطر لسانك، بس والله ما سالت يا وليد. يا شنو تفارقتوا؟ يابا خلي ولي هو يوصل حكي هاي. شنو الحكي مالكم؟ اقعد يا تمشي معود. راح يقعد، تمشي غير تنام. ما فيها، تعال. تمشي راح يقعد. والله ليد ما ملحق منه. شنو صار؟ اطلع من هنا. شنو صار؟ يا اخي لا تدخل، اطلع من هنا، تطلع. سويت؟ كيف؟ شو سويت؟ زين زين زين. ابو علاوي صباح الخير، شلونك؟ زين؟ لا زين زين، ماكو شيء ان شاء الله، جرحك بسيط وان شاء الله ماكو غير العافية بيك. خيطنا لك اياه بالجريح، بس اريد من عندك شوية تلتزم بالحركة مالتك، ما تتحرك هواية. فد يومين ثلاثة ان شاء الله نكمل لك الامور وتجينا بس نشيك التحاليل مالتك، زين عيني؟ جرحك كله زين. يلا صحة وعافيه ان شاء الله، حنخيط لك اياها، هسه كملنا الخياط مالتك. بس اريد من عندك تلتزم، هسه نكمل لك الضماد، امورك زينة، يلا طلعت سلامات ان شاء الله. يلا عيني، صحة وعافيه ان شاء الله. ابو علاوي شلونك حبيبي؟ حبيبي شلون صحتك عمو؟ دكتور الله يخليك. وضعك جرحك زين ان شاء الله؟ الحمد لله، شكرا، الحمد لله. هاي التحاليل مالتك طلعت، وهاي نتائج التحاليل اللي سوينا لك اياها. ان شاء الله خير. التحاليل ان شاء الله تبشر بخير، ما نقول لك، بس بها شغلات تحتاج الى تدقيق، تحتاج الى عملية قسطره نسوي لك، لانه احنا صادفت الحالة ويا الاصابة مالتك، اكتشفناها بالصدفة يعني. يعني بسبب الضربة لو بعيدة؟ لا لا، بعيدة عن الضربة، ما لها علاقة بالضربه، اكتشفناها بالصدفة، يعني انه انت عندك مشكلة بالشرايين القلب، تحتاج الى عملية قسطره، وهاي العملية ان شاء الله بسيطة، نحاول باسرع وقت نكمل لك اياها. ان شاء الله. بس اريد من عندك تلتزم، لانه حاله لا تستهين بها. ان شاء الله. الحالة يعني صعبة، قد يجوز تهدد حياتك في اي لحظة اذا صادف فيها انفعال، عصبية، انغثيت، قد يجوز تهدد حياتك، فلذلك احنا نريدك تلتزم خلال هاي الفترة الى ان نكمل لك باقي التحاليل. ان شاء الله حاول. يعني وهذا العلاج اللي راح نعطيك اياه ايضا تستمر عليه الى ان نكمل لك القسطرة مالتك والتحاليل. ان شاء الله دكتور. ان شاء الله عندك الصحة والعافية ان شاء الله. الله. يسلمك دكتور. ماشي دكتور، شكرا جزيلا. متعبتك ويانا ما قصرت. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا، ان شاء الله عندك الصحة والعافية ان شاء الله. بس التزم لنا بالتعليمات وان شاء الله. ان شاء الله حاول قدر الامكان نلتزم. يا اهلا وسهلا. دكتور الله يسلمك. زين حسون، شو اخبارك ويا الدوام؟ والله اخوي ما جاي اداوم من ورا الضربة، اخذت اجازه اسبوعين، ان شاء الله بعد الاجازة ان شاء الله ارجع اداوم. اي والله. اقول لك احترام، جاي اقول لك شيء. قول حبيبي. ولا هذا وليد صاحبك واخوك وعشرة العمر ماخذ حبيبتك؟ شنو؟ حسين. شو تحكي حسين؟ لا. اقول لك باكر نروح المول؟ والله شباب انا اترخص. وين؟ وين حسون قاعد؟ احتمالات يروح. جا اسوي شاقه. الو، هلو حبيبي وليد. هلا حبيبي، شلونك؟ تمام، انت شلونك؟ الحمد لله. أنا بالبيت. صراحة أنا كلش خايفة من حسين، خايفة يعرف بعلاقتنا وما يعرفني بحالي. أنا هم دا أفكر هيك، دا أسحب نفسي شوية شوية منه. ماشي الحال. يلا دير بالك على نفسك، مع السلامة، bye bye. الو الو مصطفى حبيبي، شلونك؟ حبيب قلبي الله يخليك. اقول اخوي رايدك ضروري اذا تقدر هسه تجيني البيت. اي والله هسه رايدك ضروري، محتاجك بشغله. حبيبي تسلم، ماشي انتظرك. انا بي خويا. الله يسلمك. استريح اخوي استريح. النوم من طريق حبيبي. الله يخليك. يا الله، الله بالخير حبيبي. الله بالخير والله. حبيب قلبي، شو اخبارك؟ الله يسلمك. صدق ابو علاوي عجب خبرتنا، متفاجئ. اوه والله اخوي شو اقول لك؟ انا اللي غلطان، وانا اليوم حبيت انه صراحة اشوفك حتى اعتذر منك. ليش خير صار؟ وليد. ايش بيه وليد؟ دريت بيه سوى ولا لا؟ ايش سوى؟ وليد اللي اسميه صديقي واخوي، لك عشرة عمر انا وياه. عشرة عمر كلها نساها الايام، نسى السنين، نسى الطلعة، نسى الوقفة، نسى الضحكة اللي كانت بيناتنا، نسى كل شيء. بلحظة عادي راح حكى ويا سارة وطلع وياها، ولا عبالك اني صديقه. مو قلت لك هذا ناقص، بس انت ما ترضى تصدقني. والله اخوي ما اعرف، بس المهم انا شو اريد؟ اريد انه اشوف لي حل حتى اواجههم اثنيناتهم. باي طريقه يا مصطفى، لازم نشوف لي طريقه حتى اواجههم اثنيناتهم، صار يعني لازم. تدري شو تسوي؟ هاي خابر ساره. خابر وليد. خليهم يطلقون نفس المكان. ونروح انا وياك عليهم. هم خوش فكرة. تواجههم اثنيناتهم. حتى اواجههم اثنيناتهم. اريدك وياي. بسيط. okay، حتصل بيهم هسه. شو تقول؟ خابرهم. اتصل بوليد واتصل بساره حتى. والله ناقص هذا. شو تقول؟ شو وقت بين ساعة تقريبا؟ الساعة 2. okay، خليني اتصل بوليد. الو هلا وليد، هلا بيك. اقول لك وليد رايدك باكر بالحديقة اللي نلتقي بيها. رايدك الساعة 2. اي والله. لا ماكو شيء ان شاء الله، فد شغلة يعني احكي وياك باكر من اشوفك احكي لك اياها. okay ماشي، هلا بيك. okay هسه وليد راح يجي. الحمد لله والشكر. خير ان شاء الله. خابر ساره. يلا خلي اخابرها. الو هلا ساره. هلا ويك. اقول لك باكر رايدك بالحديقة. اي باكر نطلع الدوام في الساعة 2 رايدك هناك. ان شاء الله. اي فد شغلة عندي، فد شغلة ضرورية وياك، لازم يعني لازم. okay ماشي، باكر الساعة 2 اريدك هناك. يلا bye. هلا. اي هسه الحمد لله اثنيناتهم موافقوا، وباكر ان شاء الله يلزمون. ايش رايد منك؟ رايدك تكون وياي مصطفى. يا اخو عشت ايدك، ان شاء الله باكر الساعة 1:30 تلقاني يمك. فدوى قلبك ما راح انساك. لا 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 لا، حبيبي، كذا الله اخوك يسلمك. انا. حبيب قلبي انت، فدوى قلبك. يلا بترخص انا. بعدوك اخوي. لا عم يلا. يلا حبيبي، اشوفك ان شاء الله باكر. حبيبي قلبي. الله الله الله. الله يسلمك. مصطفى، انت انتظرني هنا. دير بالك حسين. ماشي ان شاء الله. ها خابره. Okay. ها ساره، جابك هنا؟ معقول حسين دري؟ لا، مستحيل يعرف، شو مدري؟ لا، شو يريد هذا؟ السلام عليكم. نعم حبيبي. وليد، شلونك؟ هلا. هلا ساره، شلونك؟ اعرفك. وليد اخوي، صديقي وحبيبي. اعرفك على ساره حبيبتي. اهلا بيك. برافو عليك، لعبتوها صح. باع وليد، انا ما اعتب على احد، اعتب عليك انت اللي سميتك صديقي وسندي وظهري واخوي وكل شيء بحياتي. نسيت الايام، نسيت العشره، نسيت الحلوة والمرة اللي عشناها سوا، نسيت الوقفات اللي وقفت لك اياها. انا ما داعيرك، بس انت نكرت كل شيء، نكرت كل لحظة عشناها سوا، نسيت السنين اللي مرت بينا واحنا واحد يساعد الله وواحد واقف لله. على العموم الله يوفقكم والله يهنيكم ويديم المحبة بيناتكم. تعال روح مشيت حبيبتك احسن لك. شباب، البقية بحياتكم، صديقكم في ذمة الله.